وصفة اليوم راح تكون هاد les mini quiches بالعجينة السحرية اللي عمرها ما راح تحشمك، ما تديفورماش كي طيبيها، مقرمشه بواحد la farce تجي متشخشخه ومعمره بالبنه. نحتاج فيها زوج مغارف كبار تاع المارغرين، ربع كاس زيت وربع كاس حليب. نميكسيهم مليح مليح وراح نتحصل على كريمة بقاوم المايونيز. حطيت لها مغرف صغيرة تاع الملح ونسمتها بالشبت وفلفل كحل. راح نلم بزوج كيسان تاع الفارينه وبلا ما نعجن راح نتحصل على عجينه طرية. ومباشرة نعمر les moules ديالي، ناخذ une boule ونحلها بين يديا، صباع يحل وصباع يشكل، ما كانش اسهل منهم. وبهاد العجينة راح تستمتعوا كي تكونوا تخدموا فيهم. نتقوهم بالفرشيطه ونطيبهم مباشرة 12 دقيقة برك على 180 درجه. la farce البنينه فيها بصله كبيرة مقطعه رقيق، كرملتها بالزبده والزيت، وكي تعسلت لي زدت لها les blancs de poulet اللي طيبوا نص طياب برك، تبلت بالملح والفلفل الكحل، نزيد لها la crème fraîche وحبيبات تاع الفرماج، وفي الاخير حطيت لها المعدنوس. تقدروا ديروا فيها واش تحبوا، بصح كيما راهي بزاف تجي بنينه. عمرت mes fonds de quiche اللي كانوا نص طياب ونحط لهم ال fromage râpé، نردهم على 220 درجة مدة 10 دقائق، وصدقوني يجوا يهبلوا مقرمشين ومعمرين بالبنة. غير احتفظوا بالوصفة رايحين تحتاجوها. à d'autres recettes ان شاء الله. سلام.